أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا مرحبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا مرحبا مرحبا. سنة الله في الذين خلوا من قبل. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. مرحبا مرحبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. سبحان الله ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
وأعد لهم أجرا كريما. سبحان يا ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا مرحبا. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. مرحبا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ودع أذاهم وتوكل على الله. سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. آمنت بالله صدق الله العظيم.